تنساوش الاشتراك في القناة عن طريق الضغط على الزر صابوني وتفعيل الجرس باش توصلوا بالجديد ديال القناة. السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في الفيديو رقم 5 غنشوفوا فيه لو كومبليمون سيركونستانسييل دو طون اي دو مانيير. اذا غادي نبداو بلو كومبليمون سيركونستانسييل دو طون اللي هو سي سي تي وكنرمزوا ليه بلو سي سي تي لو كومبليمون سيركونستانسييل دو طون. اذا بكل بساطه شنو تيدير هذا لو كومبليمون هذا؟ il indique le moment, donc indique le moment dans lequel se passe l'action, وباش نعرفوا هذا لو كومبليمون هذا هو اننا كنطرحوا هاد لا كيسيون ديال كون. دونك il répond, donc هاد لو كومبليمون هذا il répond à la question, quand. Donc il répond à la question quand ANT. ثم كاين le complément circonstanciel de la manière, le complément circonstanciel de la manière, le CCM تا هو il indique la façon avec laquelle, donc il indique la façon avec laquelle se déroule l'action, وكنجاوبوا عليه او كنلقاوه بالاجابه على هذا السؤال. elle répond à la question comment باش كنلقاو لو كومبليمون سيركونستانسييل دي طون. اما الان غنشوفوا لو جونغ دي نون. دونك لو جونغ دي نون اذا هادي معروفه انه عندنا لو ماسكيلان وعندنا لو فيمينان. اذا لو ماسكيلان اي لو فيمينان ولو فيمينان، دونك لو فيمينان d'un nom se forme généralement en ajoutant e à la fin du masculin, à la fin du masculin. مثلا un ami, donc c'est un nom masculin, le féminin ديالو كيرجع une amie كنزيدوها e à la fin. مثلا un cousin كترجع نزيدوها e à la fin كترجع une cousine. هذه d'une manière générale. كاين ايضا les noms précédés de le ou un, ce sont des noms masculins. يعني كاع اللي فيهم اللي كيتسبقوا الكلمات le ولا ب un راه masculin. مثلا le livre مثلا un cahier الى غير ذلك. ولي مو اللي كيتسبقوا بلا ولا une راهم ce sont des noms féminins. هادي راه معروفه، دونك تيكونوا féminin. بحال مثلا تنقولوا لا طابل ولا une robe مثلا. هادو ce sont des noms les mots féminins. اما بالنسبه للبلوريال دي نون، دونك لو pluriel des noms, le pluriel des noms. Alors كنهضروا على البلوريال lorsqu'il désigne une seule unité. ودابا غادي نهضروا على البلوريال des noms. Alors le nom est au singulier بعدا، est au singulier يكون est au singulier lorsqu'il désigne. Donc lorsqu'il désigne une seule unité.
كيهضر على ان سول يونيتير او ماسكولين، وكيكون مسبوق يا اما ب ابوستروف او لا بلو او لا او لا ان او لا اون. هادو كلهم سون دي زانديس اللي كيعطيونا بان هاد لو مو اي او سانغيلي. مثلا لا بوم، لا بوم، لورانج مثلا، لا في ولا اون في الى غير ذلك، اون في، لا بوم. هادو كلهم سون دي نون لي هما او سانغولي. اما بالنسبه لو نون امتى تيكون او بلوريال، الوغ لو نون est au pluriel lorsqu'il désigne deux ou plusieurs unités. Donc lorsqu'il désigne deux ou plusieurs unités, deux ou bien plusieurs unités وتيكون مسبوق يا اما بلي او لا دي لي ولا دي، وكيكون فيه في الاخير غالبا او لا جينيرالمون كيكون فيه اس. دونك او بلوريال الا دوك الحالات الخاصه حنا نشوفوهم. الوغ او بلوريال اون اجوت généralement يعني اغلب الكلمات كنزيدو عليهم اس à la fin. donc on ajoute s à la fin. مثلا لي ليفر كان عندنا ان ليفر فيها او على فان دونك كنزيدوها اس. مثلا دي طابل، قلنا اون طابل، دابا دي طابل كنزيدوها حتى هي اس. لي زونفون مثلا كنزيدوهم اس الى غير ذلك. اما الحالات الخاصه هما مثلا لي نون، دونك كاينين دوك الحالات الخاصه اللي هما هادو. دونك لي نون اللي فيهم او يو في الاخر، دونك لي نون اون او يو في الاخر on prenne donc on prenne x. donc ندير لهم x في البلوريال. دونك كاع اللي كيسالو ب او يو في البلوريال كنزيدوهم x. مثلا un feu alors البلوريال ديالها كترجع دي فو كنزيدوها x. sauf يعني الا، هاد جوج كلمات sauf. كاينه الكلمه الاولى اللي هي بنو، دونك ان بنو فيها او اي في الاخر، ولكن البلوريال ديالها كنزيدوها غير اس. دونك دي بنو كنزيدوهاش اكس واخا كتسالي ب او اي. وكاينه الكلمه الاخرى اللي هي لو بلو، حتى هي فيها او اي في الاخر ولكن كنزيدوها غير اس ملي كنبغيو البلوريال. دونك لي بلو كنزيدوها غير اس ما كنزيدوهاش اكس. ثم كاينه الحاله الاخرى هما لي نون اللي كيساليو ب او اي في الاخر. دونك لي نون اون او اي في الاخر، الوغ في البلوريال ديالهم كنزيدوهم اس حتى هما. دونك اون برين اللي فيهم او اي حتى هما اون برين اس un S au pluriel. prenne un S au pluriel. مثلا un coup في البلوريال ديالها كنقولو دي كو نزيدوها اس. sauf 7 نون، يعني كاينين واحد 7 ديال الكلمات هما نشوفوهم. دونك sauf 7 نون اللي ما كنزيدوهمش اس واخا فيهم او اي في الاخر، اللي هما كاينه الاولى ان بيجو. دونك ان بيجو فيها او اي في الاخير، ولكن في البلوريال ديالها ما كنحققوش على هذه القاعده هذه، يعني ما كنزيدوهاش اس وانما كنزيدوها اكس. اذا كترجع دي بيجو او اي اكس، هذه الاولى. ثم كاينه الكلمه الثانيه ان هيبو. دونك كاينه ان هيبو
ان هيبو فيها او اي في الاخر ولكن ما كنزيدوهاش اس حتى هي كنزيدوها اكس دونك دي هيبو او يو اكس. ثم كاينه ان كايو دوبل ال او اي ما كنزيدوهاش اس ولكن كنزيدوها اكس حتى هي في الاخر دونك دي كايو نزيدوها اكس. ثم كاينه ان شو في البلوريال ما تنزيدوهاش اس وانما تنزيدوها اكس دونك دي شو اكس على فان. ثم كاينه ان جوجو حتى هي كنزيدوها اكس في الاخير ماشي اس دونك دي جوجو دونك واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة باقي لينا جوج دونك باقي ان بو دونك هيا نزيد هنا ان بو كترجع دي بو ما كنزيدوهاش اس حتى هي كنزيدوها اكس. واخيرا كاينه ان جونو في البلوريال كنزيدوها حتى هي اكس وماشي اس دونك جونو. ثم كاينين لي فيرب اللي او لي نون اللي كيساليو با ال دونك كا بارتيكولي حتى هما دونك لي نون اون ال لي نون اون ال برين دونك اللي فيهم ال في الاخر prennent généralement AUX. Donc prennent un AUX au pluriel. sauf دونك كاين شي كلمات اللي ما كيخضعوش لهاد القاعده واخا كيساليو ب ال اللي هما هادو اللي غنشوفو هنايا. دونك كاينين اولا لي بال يعني لي بال كنزيدوهم غير اس في الاخر اذن واخا كاينه ال في الاخر ما تنزيدوهاش يو اكس وانما كنزيدوها غير اس. ثم كاينين لي كارنافال دونك ان كارنافال كيسالي ب ال ولكن كنزيدوه غير اس دونك لي كارنافال تا هو كنزيدوه غير اس ما كنزيدوش يو اكس. ثم كاينين لي ريسيتال تا هي كنزيدوها غير اس في لا فان. ثم كاين لي فيستيفال كنزيدوها غير اس ما كنزيدوهاش يو اكس. وكاينين لي شاكال ابن اوا لي شاكال تا هي كنزيدوها غير اس. وكاينين لي ريغال دونك ستة ديال الكلمات واخا فيهم ال في لا فان ما كنزيدوهمش يو اكس في البلوريال وانما كنزيدوهم غير اس دونك سو سون دي كا بارتيكولي. كاينين ايضا لي نون اللي كيساليو ب اي ال دونك لي نون اون اي ال اي في الاخر برين ان تي برين ان يو اكس في الاخر حتى هما ou bien prennent un S au pluriel كياخدو S في البلوريال اللي فيهم A I L donc كياخدو S donc prennent un S au pluriel sauf donc prennent un S au pluriel مثلا كنقولوا لو ديتاي نديرو بعدا اكزومبل هادي مثلا لو ديتاي دونك فيها اي ال في الاخر في البلوريال تنقولوا لي ديتاي دونك اي ال او كنزيدوها اس. كاين مثلا لو شانداي اكزومبل اخر لو شانداي فيها اي ال في الاخر في البلوريال كنزيدوها اس دونك كنقولوا لي شانداي نزيدوها اس. ولكن كاينين واحد السبعه ديال الكلمات تاني اللي واخا فيهم اي ال في الاخر ولكن تياخدو يو اكس في لافان وهاد السبعه ديال الكلمات هما دونك صوف. دونك كاين الكلمه الاولى اللي هي لو باي دونك لو باي
فيها ا اي ال في الاخر، ولكن ما كنزيدوهاش اس وانما كنزيدوها ا يو اكس، اذا كيرجعوا لي بو. ثم كاينه الكلمه الثانيه اللي هي الكلمه الثانيه لو كوراي. دونك هنا لو كوراي، لو كوراي اذا كيرجعوا لي كورو، لي كورو ا يو اكس في الاخر كنزيدوها ا يو اكس. كاين لي ماي ا اي ال كيرجعوا لي زيمو، لي زيمو ا يو اكس في الاخر. ثم كاين لو ترافاي، لو ترافاي فيها ا اي ال في الاخر، بلوغيال ديالها كيعطينا لي ترافو ا يو اكس، دونك كنزيدوها ا يو اكس في الاخر حتى هي. ثم كاين لو سوبيراي، لو سوبيراي، لو سوبيراي الوغ كنزيدوها ا يو اكس في الاخر كيرجعوا لي سوبيرو، لي سوبيرو ا يو اكس حتى هي في لافان. ثم كاين لو فونتاي، لو فونتاي فيها ا اي ال في الاخير كترجع لي فونتو، لي فونتو يعني ا اي اكس في لافان. ثم الكلمه السابعه اللي هي لو فيتراي، لو فيتراي حتى هي فيها ا اي ال ولكن ما كنزيدوهاش اس بل كنزيدوها ا اي اكس كترجع لي فيترو ا يو اكس. اذا هادو ما يتعلق بالنسبه للبلوريال. اذا شفنا في الحاله العامه وشفنا الحالات الخاصه. اذا باش ما نطولش الفيديو غادي نكتفيو بهذا القدر حتى الفيديو اخر ان شاء الله.